فلن تجد له وليا مرشدا. اسمي مصطفى الرفاعي الملقب أبو عبد الرحمن الشامي. يا أخ مصطفى، أعطينا لمحة عن عملك أثناء الثورة السورية. تشرفت بالعمل الجهادي مع كتيبة الصحابي الجليل أبو بصير التي كان قائدها أبو حمزة مسامي. وبعد مقتله عرفني على الشيخ أبو محمد كساب مسامي. طيب، طبيعة عملك مع محمد كساب؟ في البداية عمل جهادي طبيعي، من ثم صرنا نعمل عمليات الاغتيال لبعض قادات الجيش الحر بتهمة أنهم متعاملين مع المخابرات العالمية لإقامة دولة علمانية بدعوة. طبعا ما كان يعطينا أي دليل على ذلك. يعني أعطاكم أسماء معينة؟ أبو شريف محاميد، أبو منذر الدهني، نبيل محاميد، أبو حفص القور، نعم، أبو عمر أبازيد. نعم. شو التهمة كانت؟ أنهم تعاملوا مع المخابرات العالمية وبدهم يقيموا دولة علمانية. طيب، بعد مقتل أبو محمد كساب مع أي مجموعة تابعتم العمل؟ بعد مقتله كان صحبه هو أكثر شيء مع لواء شهداء اليرموك، فإحنا لحالنا رحنا على لواء شهداء اليرموك مشان يساعدونا نعرف مين اللي قتل. في لواء شهداء اليرموك ممن كنتم تتلقون التعليمات؟ من أبو علي البريدي الخال قائد لواء شهداء اليرموك، وأبو عبيدة قحطان، وأبو عبد الله الجامعي. طيب، أهم العمليات التي قمتم بها؟ على أساس أنه الجبهة هي اللي اغتالت الشيخ أبو محمد كساب، فنفذنا عملية على أحد الأمراء الأمنيين اللي هو أبو قتادة، والحمد لله ما صابوا شيء جراح يعني. طيب، نصيحة للأخوة أو للشباب الذين يدافعون عن هذا الفكر أو الذين يبررون هذا الفكر المنحرف. أنا بنصحهم أول شيء يتأكدوا هم مشان مين عم يقاتلوا ولأجل مين عم يقاتلوا. هم في البداية خرجوا لنصرة رب العالمين، مش مشان أبو علي البريدي ولا مشان أي شخص، هم لنصرة دين رب العالمين. فلا يلحقوا هذا الفكر التكفيري اللي بيدعوا لقتل المسلمين بالشبهات. طبعا هم ما بيعطونا أي دليل على قتل فلان ولا فلان، فقط فتاوى. فبنصحهم يبعدوا عن هذا المنهج، وأكيد يبعدوا عن التفجير. يعني ممكن أنا بعمليتي كان راح يقتل طفلين ما لهم ذنب، فالتفجير غلط، أكيد غلط. فالنبي عليه الصلاة والسلام كان يقول إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. وقال عليه الصلاة والسلام